السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات ومستوى السنة الثالثة إعدادي المسلك الدولي. Bien sûr, troisième année APIC. D'accord. Donc إن شاء الله في هاد لا سيونس غادي نحاول نشرح لكم واحد الدرس اللي هو غادي يكون عندكم في l'examen régional اللي هو l'équation d'une droite dans un repère. Très bien. Voilà, donc, comme vous savez, chers élèves, une droite, c'est quoi une droite? Une droite, c'est l'ensemble infini des points qui sont alignés et qui sont liés par une ligne. D'accord? Qu'il y en a la définition comme ça. La droite, c'est l'ensemble infini des points qui sont alignés et qui sont liés par une ligne. Très bien. Les points, ils sont liés, bien, se caractérisent, les points, les coordonnées se caractérisent par une relation qui s'appelle l'équation d'une droite. D'accord? Il a une droite qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées. On a l'axe des ordonnées. D'accord? Il a dit tout le repère comme ça. On couche قدامي. هاد l'axe هذا تنعرفو c'est l'axe des abscisses وهاد l'axe هذا كنعرفو c'est l'axe des ordonnées. يعني دابا نهضر على les droites qui ne sont pas parallèles مع هاد l'axe هذا. تيكونوا كوم سا ولا كوم سا، المهم ماشي باراليل مع هاد لاكس. هاد لي droites هما sont définis par une relation qui s'appelle l'équation réduite. Cette relation, bien l'équation réduite, s'écrit comme ça. Y égale M fois X plus B. Et donc, chaque droite qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées, أي مستقيم اللي ما تيوازيش هذاك l'axe des ordonnées, il est défini comme ça, par une équation, bien une relation comme ça. بحال تنقولوا la carte nationale. Ou bien la carte d'identité nationale. يعني أي مستقيم qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées معرف بواحد l'équation comme ça qui s'appelle l'équation réduite. هاد l'équation هي واحد الريلاسيون اللي تتربط ليا les coordonnées ديال tous les points qui appartiennent à هاد la droite. Bien sûr, هاد M ou P ce sont deux nombres réels connus. تكونوا معروفين. M, il s'appelle le coefficient directeur ديال la droite ديال l'équation ديالو هي هادي. D'accord? Ou P, il s'appelle l'ordonnée à l'origine. أما X ou Y, ce sont deux variables اللي في الحقيقة X ou Y شنو تيمثلوا ليا؟ X toujours représente l'abscisse et Y toujours représente l'ordonnée. Ça veut dire هاد الكوبل X Y في الحقيقة شنو تيمثل ليا في هاد l'équation؟ هاد الكوبل راه تيمثل ليا les coordonnées des points de la droite. Quelle droite? Droite l'équation réduite ديالو هي هادي. Alors chers élèves, à retenir هادي كل هاد الريلاسيون شنو كنسموها équation réduite. équation بالعربية تنقولوا معادلة مختصرة équation réduite. هاد M و P تيكونوا دي nombres réels اللي تيكونوا معروفين تيكونوا معطيين. D'accord? M هذاك العدد اللي مضروب في X il s'appelle le coefficient directeur. وهذا العدد اللي تيكون هنا il s'appelle l'ordonnée à l'origine. Donc chaque droite qui n'est pas parallèle à l'axe des ordonnées, il est défini par une relation comme ça qui s'appelle l'équation réduite. Très bien. Je donne un exemple.
ناخدو par exemple la droite delta ونعطو l'équation ديالو 2 points نعطي l'équation ديالو réduite moins 4x plus 3. Alors comme vous voyez ici هاد l'équation بحال هاد l'équation هذا تنقولوا la forme générale ديال l'équation réduite يعني l'équation réduite ديما تتكتب على هاد الشكل هذا la forme générale avec m c'est le coefficient directeur وهاد العدد اللي كاين c'est l'ordonnée à l'origine. Donc إلا جيت خديت هادي c'est une équation réduite. هاد العدد اللي مضروب في x c'est exactement هو هاد m هذا. Ça veut dire moins 4 c'est le coefficient directeur وهاد العدد اللي كاين هنايا هو p يعني ça veut dire 3 c'est l'ordonnée à l'origine. Alors pour cette équation moins 4 c'est le coefficient directeur de delta et 3 c'est l'ordonnée à l'origine. Je vous donne un autre exemple. Si on prend par exemple y égale à x, cette équation تتبان لنا بحال ما تتكتبش sous cette forme, mais en fait راه تتكتب sous cette forme. Comment? y égale à x راه يمكن نكتبها comme ça, y égale à 1x plus 0 avec le coefficient directeur c'est 1 et l'ordonnée à l'origine c'est 0. En fait, y égale à x, c'est une équation réduite. D'accord? X égale à 3y plus 5. Est-ce que cette relation est une équation réduite? Non. Là, on fait l'équation réduite, fois جهة إما هنا ولا هنا تكون عندنا seulement y في واحد الطرف تكون فيه غير y. هنا في l'équation réduite عندي y en fonction de x mais ici تتبان لي x en fonction de y. alors هذه ماشي équation réduite. D'accord? ناخدو exemple آخر y égale à 3x au carré plus 7. هذه aussi ماشي équation réduite. علاش؟ ما عنديش في la forme générale ديال l'équation réduite ما عنديش هنا x au carré. هنا عندي x au carré donc هذه c'est pas une équation réduite. y égale racine 5x moins 2. وصح هذه ماشي équation réduite لأنه عندي هنا racine في l'équation في la forme générale ما عنديش racine هنا. donc هذه c'est pas une équation réduite. D'accord? Voilà. كاين عندنا d'autres équations ou bien d'autres droites اللي عندهم une équation mais ما تتكتبش comme ça. عندهم des équations comme ça. x égale un nombre نسميه par exemple a. A c'est un nombre réel. Pour هاد le type ديال هاد les droites اللي عندهم l'équation x égale à un nombre هاد les droites تيكونوا toujours parallèles مع l'axe désordonné. يعني إلا خدينا هاد الفيجور هذا pour les droites اللي عندهم l'équation x égale à a ça veut dire x égale à واحد nombre réel ديما تيكونوا parallèles مع l'axe désordonné. Un autre exemple pour x égale 2 par exemple هاد الدروات اللي بغينا نرسمو راه هو la droite qui passe par l'abscisse 2 qui se trouve في l'axe des abscisses. تنقلب على x égale à 2 donc قلنا toujours x représente l'abscisse غنقلب على 2 في l'axe des abscisses ها هو فينا. alors pour la droite x égale à 2 كيفاش ترسمو هو هاد la droite il passe par l'abscisse 2 انا نرسمو غير بخط متقطع بغينا نرسمو هكا ما عندناش مشكل. داكوغ حنا غنرسمو كوم سا. اذا هاد لا دروات هذا راه ليكواسيون ديالو x égale 2 en fait علاش؟ لانه الا خدينا هاد لا دروات كاع لي بوين اللي كاين هنايا كيتميزوا بواحد الخاصيه اللي هي شناهي انه لوغ ابسيس égale à 2. خذ اي بوين كاين هنا تلقى لابسيس ديالها 2. الا خديت واحد البوين هنايا
l'abscisse ديال 2 علاش لانه الا درت البروجيكسيون اورتوغونال سور لاكس دي زابسيس غادي نلقى 2 خديت بوان هنايا l'abscisse ديالها يكون 2 خديت بوان هنايا بروجيكسيون سور لاكس دي زابسيس سي 2 الوغ كاع لي بوان اللي كاين هنايا راه l'abscisse ديالهم ايكال 2 دونك بوغ سيت droite ليكواسيون ديالو اللي تتميزو اللي هي بحال بطاقه التعريف بحال الهويه ديالو سي x égale 2 de même façon pour x égale 3 x égale 3 غادي يكون هو هاد لا droite qui passe par 3 غادي x égale 3 x égale 4 la même chose x égale moins 1 donc toujours فيما يكون عندي x égale واحد nombre réel هاد لا droite كيكون parallèle مع l'axe des ordonnées ولا رجعنا لاكس دي زوردوني راه ليكواسيون ديالو اون فيت سي x égale 0 علاش لانه كاع لي بوين اللي كاين هنايا l'abscisse ديالهم سي 0 دونك ا retenir chers élèves لا droite لي ليكواسيون ديال x égale a كيكون ديما فيرتيكال تيكون باراليل مع لاكس دي زوردوني يوم بارتيكولي نعقل على ان لاكس دي زوردوني ليكواسيون ديالو سي x égale 0 هادي واحد الكا بارتيكولي نعقلو عليه مزيان الله يرضي عليك داكور تري بيان الى رجعت دابا لي دروات لي ليكواسيون اللي عندهم ايكواسيون كوم سا y égale à mx plus b هادو كيكونوا سون دي دروات اللي ما تيكونوش باراليل مع لاكس دي زابسيس دي زوردوني مي اون فيت نقدروا نلقاو واحد الحاله اللي تيكون فيها باغ اكزومبل y égale 2 إلا عطيتكم مثلا ولا y égale مثلا 2 باغ اكزومبل فوالا ولا موان 2 ناخذ y égale موان 2 هادي واش ايكواسيون ريدويت en fait oui c'est une équation réduite علاش لان هاد ليكواسيون نقدر نكتبها سو سيت فورم y شتي غير تبان لك y معزوله بوحدها راه ايكواسيون ريدويت وهاد الجهه كتشوف واش تقدر تكتب على هاد لا فورم ولا لا انا هاد موان 2 نقدر نكتب على هاد لا فورم يعني شنو نجي نقدر نكتب موان 2 نقدر نكتب y égale 0 x plus moins 2 0x ça veut dire 0 fois x c'est 0 0 plus moins 2 c'est moins 2 alors il est très clair le coefficient directeur c'est 0 et l'ordonnée à l'origine c'est moins 2 en fait y égale à moins 2 c'est une équation réduite d'accord ديال واحد لا droite لي coefficient directeur ديالو c'est 0 très bien y égale à 3 y égale à 5 y ça هادو كلهم des équations réduites mais des cas particuliers تيبقى كيفاش مثلا الا طلبت منكم نرسموا واحد لا droite كوم سا كيفاش ترسموه et c'est très important غنحتاجو هادشي سورتو في مثلا في الليسي غادي نحتاجوه بزاف ملي يكون عندك y égale à moins 2 ولا y égale à nombre réel هاد toujours y égale à un nombre اي ضروات اللي تتكون ليكواسيون ديالو كوم سا راه لا ضروات تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس باغ اكزومبل y égale à moins 2 y représente quoi toujours représente l'ordonnée d'accord كنمشي لاكس دي زوردوني نقلب على moins 2 ها هي moins 2 alors y égale à moins 2 هو هذاك لا droite qui passe par l'ordonnée moins 2 comme ça voilà اذا هاد لا droite راه ليكواسيون ديالو سي y égale à moins 2 بغيت y égale à 1 ها هي y égale à 1 وهذاك لا droite اللي غادي يكون باراليل مع لاكس دي زابسيس ها هو هذا y égale 1 اكسيتيرا y égale à 2 المهم ملي يكون عندك شي droite اللي ليكواسيون ديالو فيها y égale واحد العدد هذاك لا droite تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس داكور تري بيان maintenant تنعرف ندير الكونستركسيون ديال لا droite لي ليكواسيون ديالو x égale واحد العدد قلنا واحد لا droite اللي تيكون باراليل مع لاكس دي زوردوني تيكون فيرتيكال ودابا تنعرفوا ننشئوا ايضا ليكواسيون لا droite لي ليكواسيون ديالو كوم سا y égale واحد العدد وقلنا واحد لا droite اللي تيكون اوريزونتال تيكون باراليل مع لاكس دي زابسيس دابا كيفاش يمكن لينا نرسموا واحد لا droite اللي غادي يكون اوبليك شنو تنقصد بواحد لا droite اوبليك واحد لا droite اللي تيكون مائل وفوقاش هاد لا droite تيكون مائل تتكون هاد ان
ديفيرون دو زيرو. شتي ملي يكون لو كوفيسيون ديريكتور ديفيرون دو زيرو، في هاد الحالة راه غادي يكون عندنا واحد لا دغوات اللي غادي يكون مائل. ما غاديش ملي تنقول اوبليك ما غاديش يكون باراليل مع لاكس دي زوردوني وما غاديش يكون باراليل مع لاكس دي زابسيس. هذا هو المعنى ديال اون دغوات اوبليك. بالعربيه تنقولوا مستقيم مائل، ما تيكونش باراليل مع لاكس دي زوردوني وما تيكونش باراليل مع لاكس دي زابسيس. انا نعطي ان اكزومبل وي تري امبورطون اننا نكونوا نعرفوا نرسموا une droite qui est définie par l'équation directeur ديالو. نعطي اكزومبل. ناخذ واحد لا droite دلتا، l'équation ديالو comme ça 2x plus 1. très bien. بغيت نرسم هاد لا droite. شنو تنعرف على هاد لا droite؟ seulement l'équation réduite. تنعرف لي seulement l'équation réduite. très très bien. هنا الا بغيت نرسم هاد لا دغوات يكفي نكون عارف غير دو بوين، عارف لي كوردوني ديالو. مي تيبقى دوك لي بوين كيفاش غادي نحدد لي كوردوني؟ تري فاسيل. كندير واحد طابلو كنسموه طابلو دي فالور، كتسمى هي نكتبها لكم طابلو دي فالور. فهاد الطابلو شنو تنديرو فيه؟ كنديرو فيه 6 خانات بالضبط، 6 كاز. هنا تندير x qui représente l'abscisse وهنا y qui représente l'ordonnée. très bien. من بعد شنو تندير؟ هاد العددين اللي غادي نلقاو هنايا في هاد البلاصه وهاد البلاصه راه représente les coordonnées ديال واحد البوين كاينه في دلتا، وهاد العددين اللي كاين هنايا représente les coordonnées ديال واحد البوين كاينه في دلتا. مي كيفاش غادي نخرج هاد لي كوردوني؟ طريقه سهله الله يرضي عليكم. كتمشي لهاد البلاصه هنايا يعني بور اكس كتعطي واحد الفالور من عندك لاكس، من عندك السيميو هاد الفالور تكون قريبه من زيرو، وممكن تاخد حتى زيرو الا بغيتي، كاينش مشكل. غادي ناخدو باغ اكزومبل زيرو، ما عندناش مشكل. الا كانت اكس كتساوي زيرو هيا نكتبها هنايا، كنمشي لليكواسيون نعوض اكس بزيرو نحسب ايكغيك. يعني شنو نجي نكتب سي اكس ايكال زيرو الوغ ايكغيك ايكال كوا؟ غتولي 2 فوا زيرو، هيا نكتبها باش تبان لينا الطريقه، بلوس 1. 2 فوا زيرو سي كوا؟ سي زيرو، بلوس هاد لو 1 سي 1. هذاك الشيء الفالور اللي خرجت ليا ديال ايكغيك تنجي نكتبها هنايا. الوغ شنو درنا دابا؟ عطينا واحد الفالور من عندنا الاكس ومشينا بحثنا على إيكغيك، لأنه لا فالور ديال إيكغيك عندها علاقة بديال إكس من خلال هاد الغولاسيون هادي. دو ميم فاسون غادي نمشي نعطي عاوتاني واحد الفالور وحدة أخرى لإكس ونقلب على إيكغيك، وسيميو ناخدو دي فالور بوزيتيف من الأحسن. ناخدو باغ إكزومبل 1، نمشي نعوض إكس هنا ب 1، سي إكس إيكال 1. جو شيرش أونكور إيكغيك، إلا عوضت إكس ب 1 تولي 2 فوا 1، هيا 2 fois 1 plus 1. 2 fois 1 c'est 2 et 2 plus 1 c'est 3. كنجي هنا ندير 3. دونك من خلال الطابلو شولا عندي؟ راه ولاو عندي واحد 2 بوين اللي هما شنو هما؟ البوين الاولى 0 1 ها هما لي كوردوني ديالها 0. هادي البوين الاولى اللي خصها نرسم في الغوبير. والبوين الثانيه شناهي؟ لي كوردوني ديالها 1 3 راه بهاد الشكل هذا بشكل عمودي 1 3. عندك شي واحد ياخد 0 1 وياخد 1 3 نو كوم سا 0 1 دو فاسون فيرتيكال. ها لابسيس ها لوردوني ديال البوين الاولى، وها لابسيس وها لوردوني ديال البوين الثانيه هي 1 3. يمكن شي وحدين اخرين عوض ياخدو 0 1 هنا ياخدو ارقام اخرى. راه نفس الشيء، راه ملي ترسم لا دغوات غادي يكون بحال لا دروات ديال صاحبك اللي دار هاد لي كوردوني هادي، يعني بقى نفس البلاصه ديالو نفس لا دغوات. لان لا دغوات راه ما فيهش غير دو بوين، راه فيه بزاف، تقدر تاخد دو بوين واحد اخر ياخد دو زوطخ بوين، ولكن النتيجه راه هي تري بيان. دابا خصني نرسم هاد لي دو بوين. شوفوا الطريقه الله يهديك.
كتمشي ترسم لك واحد الغوبير اورتونومي. حنا تنخدمو غير بلي غوبير اورتونومي في الكوليج. فهاد لي غوبير اورتونومي ترسم دو بوان، سي ميو تعلمهم بلون مغاير. ناخدو الخضر باغ بوان الاولى 0 1، هاد البوان تخي كوني معروف راه هي الجي. بوان لي كوردوني ديالها 0 1 راه هو الجي، هاي فينا لابسيس ديالها 0 ولوردوني ديالها 1. دونك مادام لابسيس ديالها 0 هي راه كاينه في لاكس دي زوردوني، وهادي من القواعد اللي شفناها في الغوبير دون لو بلون. اذا لو بوان 0 1 سي اكزاكتومون هاد البوان هادي، علمها باش تبان ليا. ولو بوان الاخرى 1 3 لابسيس ديالها 1 كنقلب على 1 ها هو فينا في لاكس دي زابسيس، و 3 هو في لاكس دي زوردوني. دونك الا رسمت واحد الخط متقطع كومسا، وهنا عاود بشكل عمودي بيان سور، وهنا عاوتاني هذا قديز من واحد حتى هو خط متقطع دايز بهذا الشكل هذا. غادي نلقى الا رسمت هذا المستقيم ورسمت هذا المستقيم غادي نلقاهم تيتقاطعوا في هذا البوان، وهذه هي البوان لي كوردوني ديالها شنو هما؟ سي 1 3 ها 1 ها 3. اذا هذا البوان لي كوردوني ديالها 1 3 وهذا البوان لي كوردوني 0 1. دونك البوان الاولى 0 1 هي رسمناها، البوان الثانيه 1 3 هي رسمناها. دابا بقى ليا غير نرسم لا دغوات اللي هو ليكواسيون ديالو اللي عطيت y égale à 2x plus 1 يكون هو هاد لا دغوات اللي غادي يكون كومسا تري سامبل. اذا هذا هو لا دغوات دلتا احنا رسمناه تري سامبل. عطاتني ايكواسيون ريدويت، كندير واحد طابلو دي فالور، تنخرج واحد دو بوان، كنرسم هادوك دو بوان وتنشأ المستقيم اللي دايز من هادوك لي دو بوان. تري سامبل، مكاينش عندنا صعوبه. ناخد واحد ليكزومبل واحد اخر باش نضبطو هاد المساله هادي. مي هاد المره شنو غادي ندير؟ ناخد واحد ليكواسيون ايكغي كومسا دلتا، ناخد مثلا 3 sur 4 اكس. تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. هنا هادي واش ايكواسيون ريدويت؟ بيان سور سيت اون ايكواسيون ريدويت. مي البروبليم هنا شنو كاين عندي هنايا؟ هو كاين اللي ما تبانش ليا ايكواسيون ريدويت. اون فيت هاد ايكواسيون ريدويت لانه راه بحال عندنا بلوس 0 لو كويفيسيون ديريكتور سي 3 sur 4 وعندنا لوردوني على لوريجين سي 0. تري بيان. كاين درت نرسم هاد ليكواسيون هادي. واحد الملاحظه نعطيها لكم الله يرضي عليكم باش تكونوا عاقلين عليها. ديما الله يرضي عليكم الا لاحظتوا ان لوردوني على لوريجين كيساوي 0 ديما هاد لا دغوات il va passer par l'origine ديال الغوبير. قاعده هادي فين ما تلقى عندك y égale mx بي ما كايناش يعني 0، هاد لا دغوات هذا ديما غادي يدوز من لوريجين، ديما يدوز من او. يعني الا رسمتي وما دازش من او راه عندك خطا، ما رسمتيش مزيان. داكوغ تري بيان. دونك كيفاش غادي نرسم هنايا؟ الا كنتي انت واعي انه تيدوز من او نفهمو كاع علاش تيدوز من او. انا ندير اكس هنا ايغري هنا. سيبوزون خديت مثلا اكس ايكال 0، وملي غادي نبحث على ايغري غنمشي نعوض اكس بزيرو، شنو تولي عندي؟ ايغري كتساوي 3 sur 4 فوا 0، 3 sur 4 فوا 0 سي كوا؟ سي 0. دونك شو ولات عندنا؟ ولات عندي البوان 0 0 غادي يدوز منا لا دغوات. وهادشي هضرت عليه قبل قليل، قلنا راه حنا تاكدنا منه دابا. قلنا اي دروات كيكون ليكواسيون ديالو على هذا الشكل، يعني بي كتساوي 0 هذاك لوردوني على لوريجين كيساوي 0، ديما داك لا دروات كيدوز من لوريجين ديال الغوبير. وهنا راه حنا تاكدنا دونك 0 0. داكوغ. من بعد خصني ناخد شي فالور اخرى لاكس. هنا اتونسيون الله يرضي عليكم، كاين اللي غادي يمشي ياخد مثلا اكس كتساوي 1. تخيل الا خديتي 1 هنايا، ملي تجي تعوض هنا تولي عندك 3 sur 4 فوا 1 تخرج لك هنا 3 sur 4، غتولي عندك هنا 1 وهنا 3 sur 4. وملي تبغي ترسم هاد النقطه اللي كوردوني ديال 3 sur 4 غادي تلقى مشكل. اذا هنا في هاد الحاله شنو غادي نديرو؟ سي ميو عوض نطيح في دي كوردوني اللي فيهم فراكسيون، من الاحسن انه هاد لا فالور اللي غادي نعطي لاكس هنا نكتبها هنا سي ميو تكون ملتيبل ديال هاد المقام اللي كاين لتحت هنا.
ولا ميور فالور هو هذاك العدد اللي كاين في المقام. يعني ما كاين ما احسن من هاد 4 هي اللي ناخذ انايا. علاش في نظركم؟ لانه الا خديت اكس كتساوي 4 شنو غادي يبقى؟ غتولي عندي ايكغيك كتساوي 3 سور 4. باش نعوض اكس نعوض بهاد 4 اللي خديت، ملي نعوض ب 4 خد 4 مشات مع 4. هذاك الشيء من الاحسن ديما الا كان عندي لو كوفيسيون ديريكتور في فراكسيون لا فالور اللي نعطي الاكس من الاحسن تكون مضاعف لربعة، ولا تكون هذاك العدد نيت اللي كاين هنا في المقام. غادي يكون افضل باش دير اختزال وما يبقاش عندك كسر، النتيجه ما يكونش فيها كسر. دونك انا شاتو لي هاد لي 3. كنمشي نرسم هاد لي دو بوين 0 0 ما عندي ما نرسم فيها، راه هي لوريجين هي فينايا. داكوغ. والبوان الاخرى سي 4 3. ها 4 في لاكس دي زابسيس وها 3 في لاكس دي زوردوني. واحد مستقيم عمودي هاك واحد مستقيم عمودي هاك، غادي نلقاهم تيتقاطعوا في هاد البلاصه هنا. هاد البوان راه لابسيس ديالها هو الا درتي خط متقطع. انا استغليت هنايا التربيعات، نتوما ما عندكمش تربيعات راه كتستعمل كوس. داكوغ. اذا الا شفتو مزيان هنا هاد البوان هادي راه لي كوردوني ديالها لابسيس سي 4 ولوردوني سي 3. هادي هي البوان 4 3 صافي. ترسم لا دغوات اللي غادي يدوز من هاد البوان. اي فوالا دونك حنايا رسمنا داك المستقيم اللي حنا بغينا نرسمو. دونك هذا سي الى سميتو هنا عندنا سمينا دلتا دونك نخليه دلتا. داكوغ. Donc, chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous à la prochaine fois, Inch'Allah, avec une autre vidéo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.